نماز فنا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. تعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تکبیر اللہ اکبر. رکوع میں 3 بار کہیں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. تسمیع سمع اللہ لمن حمدہ. تحمید ربنا لک الحمد. سجدے میں تسبیح، سجدے میں 3 بار کہیں سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. التحیات للہ والصلوات والطیبات. السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. درود شریف. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دعا. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.